الكابتن زملكاويه والجمهور بيقول لها بنحبك يا هدى، زملكاويه عشان زملكاويه. لا مش مقبول يا كابتن، ده مش مقبول يا كابتن. هي قالت انا زملكاويه، ده يخليني اهلاويه، فجمهور الزمالك بيرد الجميل. يعني انت قال ايه بقى متقبل الكلام ده عشان زملكاويه؟ الست ده زملكاويه والناس بتقول احنا بنحبك يا هدى زملكاويه. ايه بقى الغلط في كده؟ ان واحد بيحب الزملكاويه بتحب نادي الزمالك، ايه الغلط؟ اعراض اللي حصلت، اصل انتوا بتقولوا اعراض، ايه الاعراض اللي فيها؟ ذكر اسامي مواهب وبحبك كذا وبحبك عشان زملك. ايه اللي في العرض؟ ايه اللي في العرض؟ اما واحد يقول انا بحب الزملكاويه ديت فيها ايه؟ هيخلص ايه يا كابتن؟ كده الكلام ده عيب يا كابتن. في على احمد زكي فيلم معالي الوزير، عمرك شفت سفالة اكتر من كده؟ السؤال عمرك شفت سفالة اكتر من كده؟ اه والله. يا نهار ابيض، انا ما شفتش كده يا جماعه، والله ما شفت كده.